وافق، فقشت معه مية الراس، عجي طلب للحكيم، عجل عجل. غرفة الولادة محجوزة للمدام هلا. وين هي مرتي؟ لك هات لي حمار. الو. اي انت بدك على القرار. انا دخيلك اذا بصير لها شيء بيعمل لها فضيحة بالاعلام. رح نولد لك مرتك، انت ما تعطل هم، بس تشوف اولادك. انا بدي اشوف مصاري. اتفقنا؟ اتفقنا؟ Buongiorno principessa. ايه بنجيها بنجيها. ليش بده يكون حقها يعني 20 دولار بالطالع 20 دولار بالنازل؟ حقها 500 دولار. كيفو مسيو جابرييل؟ منيح، راحوا وامي على استراليا، عم بيعملوا جولة على الجالية. استاذ مسعد مثل ما بتعرف نحن ما عنا مطارح بالمستشفى. ما فيش اوضة الساعة 2؟ ولو انه شيء سكسويني. ولدت؟ okay okay انا بتصرف. مدام سونيا وصل ال ambulance، صرنا جاهزين لننقلكم. قل لهم يرجعوا هلا، مرتي رح تبقى هون ومش رح تتزحزح سنتي، سمعتني او برجع بعيد. Չեմ դեռնար ամեն ինչ կառավարել։ Չեմ գիտեր ինչ պիտնեմ։ مين طلب درك؟ انت بتعرف انا مين؟ شو اسمك انت؟ ليكو انا اليوم هون بكره مش هون. بعرفش امتى بفل. بنت. معلش حبيبتي ما تزعلي، المهم تعيش وتهز الاخواتها.